بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ده الفيديو رقم 8 في موضوع السيتس. موضوع جديد اللي هو الكومبلمنتس اوف ذا سيت. مثال: لو عندك يونيفرسال سيت 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، وكان ال A another set 1 2 3 4 5، بيقول لك هات لي الست الجديدة اللي اسمها A داش. الست اللي هي ال A داش اللي هي كل العناصر اللي موجودة في اليو ولكن مش موجودة في ال A. يبقى لو انت رسمت اليو كمستطيل ورسمت جوه ال A وحطيت دايرة حوالين ال A، فإن ال A داش بيسموها complement of A، العناصر اللي هي تقدر تسميها يو ناقص A. الحاجة اللي موجودة في اليو مش موجودة في ال A بيسموها A داش. تعال نبص، الواحد واثنين ده مشتركين، التلاتة موجودين ولا أربعة والخمسة، يبقى الحاجة اللي هي A داش هي الستة والسبعة والتمانية والتسعة والعشرة، بيسموها A داش complement of A. موضوع اليونيون والانترسكشن احنا عارفينه. الانترسكشن of two set it the set of all elements belong to both. موضوع الانترسكشن التقاطع بيكون ست جديدة، العناصر في هذه الست الجديدة تنتمي لكل من العنصرين السابقين. على سبيل المثال كابيتال بي مكونة، هي ست مكونة من عناصر 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، وكابيتال كيو ست تانية مكونة من 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20. الانترسكشن اللي هي العناصر المشتركة اللي هي الاثنين والأربعة والستة التمانية العشرة، دول عناصر البي انترسكشن كيو وبتترسم على هيئة حرف N. أما اليونيون فبيترسم على هيئة حرف U. The set of all elements that belongs to either or both، تنتمي إلى أحدهما أو كليهما. البي يونيون كيو هنروح راسين كل الحاجات اللي هي مش مكررة، اللي هي الواحد والاثنين والثلاثة والأربعة وخمسة 6 و7 8 9 10 12 14 16 18 و20. باستعمال فين دايجرام. الفين دايجرام اللي هو بيرسم كل ست فيهم على حدة ويشوف ايه عناصر الانترسكشن، فيبقى شكله دايجراماتيكالي اوضح. فلو عندي البي 3 6 9 12 15 18 والكيو 2 4 6 8 10 12، فلو احنا عملنا بالهايلايتر العناصر المشتركة هنلاقي الستة مشتركة وال12 مشتركة، يبقى البي ان كيو يعني البي انترسكشن كيو هي الستة وال12. يبقى لو رسمنا البي مكونة من 1 2 3 4 5 6 3 9 6 15 18 12، جبنا العنصر المشترك خليناه في الطرف، خليناه 6 و12. ايه اللي اتبقى من البي اللي هم التلاتة والتسعة 15 18، واللي اتبقى من الكيو اللي هو الاثنين والاربعة والتمانية والعشرة هم. نبتدي بقى نشوف ايه نقدر نقول ان 6 بارت من الانترسكشن بتاع البي انترسكشن كيو. البي انترسكشن كيو اداني الجزء ده، لو ظللنا هنلاقي ان الستة عنصر من العناصر تنتمي الى هذا الانترسكشن، لكن التمانية لا تنتمي الى هذا is not. فهي ده العنصر اللي هو زي شكل belongs to، يعني is not part وعليها خط مايل is not part من الانترسكشن بتاع البي والكيو. اما اليونيون فبيروح رسمين الصندوق ونجيب البي ونجيب الكيو، يبقى البي والكيو يونيون مع بعض، بنحط كل العناصر بتاعت الاتنين مع بعض. عندي التلاتة والتسعة، التلاتة والستة والتسعة والاتناشر والخمستاشر والتمنتاشر، وعندنا الاتنين وعندنا الأربعة وعندنا التمانية وعندنا العشرة، فيبقى ده بي يونيون كيو. يونيون اتحاد وانترسكشن تقاطع. المثال رقم 10: لو بي 3 9 27 وكيو 2 3 10 18 27 28 والار 2 و10 28، فبيقول لك يا سيدي هات الانترسكشن بين الست بي انترسكشن كيو
وكيو انترسكشن ار والبي انترسكشن ار. ايه العناصر المشتركة بين البي والكيو؟ التلاتة وال27. تمام. طب بين الكيو والار؟ الاتنين وال28 وال10. يبقى 3 عناصر. طب ايه المشترك او ايه الانترسكشن بين البي والار؟ مفيش. ده 2 10 28، ده 3 9 27. يبقى البي انترسكشن ار بيديني الفاي اللي هي النل اللي هي الفاضية، وبيسموه disjoint set. الاتنين مش ايه، ما عندهمش joint، disjoint متباعدين. موضوع بقى الحاجات الكوميوتيتيف والاسوسياتيف والديستريبيوتيف بروبرتي اوف ذا سيت. الكوميوتيتيف بيقول لك ايه انترسكشن بي هي البي انترسكشن ايه. الترتيب هنا ايه؟ 1. طيب ال A يونيون B هو ال B يونيون A، يبقى الترتيب كان بي ريفرسد، يعني تجيب واحد مكان واحد واحد مكان واحد. بس خد بالك ان الطرف الشمال انترسكشن والطرف اليمين انترسكشن. طرف الشمال يونيون، طرف اليمين يونيون. طب تعالى نشوف الاسوسياتيف. بيقول لك لو عندي 3 ست بقى عملنا لهم يونيون، ف A يونيون B يونيون افتح قوس B يونيون C هو ال A يونيون B، اقفل القوس دخله جوه القوس يونيون السي. والاي انترسكشن افتح قوس بي انترسكشن سي هو الاي انترسكشن بي جوه قوس انترسكشن سي. طب ايه هو الديستريبيوتيف اللي هو الخليط اللي انت استعملت في الطرف الشمال خليط من الانترسكشن واليونيون، فبسموه ديستريبيوتيف. فاي يونيون افتح قوس بي انترسكشن سي هو الاي يونيون بي انترسكشن سي، والاي انترسكشن بي يونيون سي هو الاي انترسكشن بي يونيون سي. ده كوميوليتيف وده اسوسياتيف وده ديستريبيوتيف. في بقى حاجه اسمها سيت ايدنتيتي لو، قانون السيت ايدنتيتي. الاي يونيون ايه لان نفسها وهي نفسها. طب الاي انترسكشن هي نفس الاي. طب والاي يونيون فاي تتقاطع مع الزيرو؟ ما بتتقاطعش معاه، بتظل زي ما هي في حالها ايه. لكن ايه انترسكشن سوري الاي يونيون زيرو متحده معاه هتفضل ايه. لكن الاي انترسكشن فاي هي الفاي لان هما ما بيتقابلوش. الاي في مجموعه ارقام والفاي زيرو، فهيتقابلوا ازاي او هيتقاطعوا ازاي؟ لكن ممكن يجتمعوا مع بعض ويكونوا الاي. ايه موضوع بقى الباور سيت؟ الباور سيت بيقول لك لو انت عندك ست مكونه من 4 عناصر 1 2 3 4 على سبيل المثال، ايه السبست العناصر السبست الداخلية بتاعتها؟ انت ممكن تعمل تشكيلة من ترتيبات الارقام المختلفة كما يلي. هناخد اول 4 ارقام 1 2 3 4 وبعدين ناخد الواحد 2 لوحده 1 3 1 4 اهو 1 2 1 3 1 4 وناخد الواحد لوحده والاثنين لوحده والثلاثة لوحده والاربعة لوحده. طب نمشي زي ما احنا 1 2 3 4 اللي هو الايه الاجمالي بتاع دول اللي هو نفس الست، وبعدين ناخد واحد لوحده 2 لوحده 3 لوحده و4 لوحده اللي هم دول، نجمعهم نلاقي 1 2 3 4 5. يبقى خلصنا من 5 الاولانيين. ناخد 1 2 و1 3 1 4 ادي 1 2 1 3 1 4 وبعدين ناخد تشكيلة 1 2 3 1 3 4 وهنخلي 1 2 4 تحت بس نجمع 1 2 3 4 5 يبقى دول 5. نخش بعد كده على 2 3 و2 4 ادي 2 3 ودي 2 4 وبعدين 3 4 والفاي اللي هي النل الزيرو، وبعدين الواحد 2 4 اللي احنا كنا ايه المفروض نكتبه فوق خلينا تحت. اخر حاجة بقى 2 3 4 يجمع ادي 1 2 3 4 5 6 ادي 6. طيب الاجمالي كام؟ 5 زائد 5 ب10 زائد الستة ب16. عايز يقول لك انه اذا كان عندك مصفوف، اذا كان عندك ست من 4 عناصر فان تقدر تكون سبسيتس يساوي عدد هذه العناصر مضروبة في نفسها، يعني 4 في 4 ب16. او لو عايز تخليها كباور
يعني من هنا جت التسمية باور ست، يبقى 4 أس 2. ليه؟ لأنك بتضربها 4 في 4 يبقى 4 أس 2. لو عندك الست 3 عناصر يبقى عدد السبسيتس هيكون 3 أس 2 يعني 9. يبقى ده الموضوع بتاع الباور ست. ايه موضوع الاوردرد بير؟ اذا عندنا كوردينيتس اكس وواي كوردينيت، فكنا بنرسم الاكس الاول ونرسم الواي. لو عندنا نقطة ولتكن نقطة A والكوردينيت بتاعتها 5 و2، الاوردرد بير بالترتيب كنت بتمشي الاول اكس وبتطلع واي. ففي الحالة بتاعتنا النقطة A اللي هي 5 و2 بتمشي 5 وتطلع 2. فالترتيب او السيكونس is important، وبالتالي وبيسموا ده اوردر بير. اوردر بير في حالة الكارتيزيان كوردينيت مكون من بير زوج مرتب. فبيقول لك العنوان ايه؟ اوردر بير يعني الازواج المرتبة. فلو انا شغال على الكارتيزيان كوردينيت واديت نقطة 2 و5 فهي لا تساوي 5 و2، لان لو انا رحت 5 و2 اللي هي المثال بتاعنا ما اقدرش اقول 2 و5 هتدي نقطة بعيدة خالص. الايه مش هتبقى بتساوي النيو اوردر بير اللي هو هيبقى نقطة بي الكوردينس مختلفة. طب امتى الست A اللي عناصرها A و B والست B اللي عناصرها C و D تتساوى؟ إذا تساوى ال A مع ال C وال B مع ال D، وده أمر منطقي طبعا لأن احنا بنمثل بنقطة في الكارتيزيان كوردينيتس. وبيستخدم الاوردر بير في حل المعادلات، لأن كل ده الجبرة داخلة في بعض دلوقتي. فبيقول لك لو عندك ست عبارة عن x ناقص 3 و y ناقص 2، واحنا بنقول لك انها بتساوي 4 و5، اديني قيم x و y. فبالنظرية بتاعت الاوردر بير انها تتساوى اذا الطرف اللي هو الاكس فاليو بتاع الكوردينيت بيساوي الاكس فاليو بتاع التاني. فالاكس ناقص 3 يساوي 4 والواي فاليو اللي هي الواي ناقص 2 يساوي 5. بتحلهم بتجيب قيمة الاكس والواي. فاكس بتساوي 3 زائد 4 ب7 والواي هتساوي 7. يبقى هو ده الاوردر بير. لو بتعوض 7 ناقص 3 يبقى ب4 وواي ناقص 2 اللي هي 5 تديك الطرف اليمين. نخش بقى في موضوع الكروس اللي هو كاتبه حسب من ضمن الحاجات اللي هو موجودة في Fundamental Examination مانيوال، انه عنصر بيسميه كارتيزيان برودكت اوف تو سيتس. لو جيت التو سيتس دول وضربتهم في بعض بس هيبقى كروس A كروس B كارتيزيان. فبيكون لك حاجة جديدة بير برضو في الكارتيزيان، يعني نقطتين، يعني بير زوج x و y، حيث x تنتمي او هي جزء من ال A والواي هي جزء من ال B. طب نشوف مثال. لو عندنا كابيتال A ست مكونة من بير 7 و8 يعني x و y، والبي المرة دي بقى تريبل، يعني ايه في الاكس والواي والزد، نقطة في الاكس واي والزد، وبتقول اعمل لي ايه كروس بي، فايند اي بي. فبرضه بنظرية الترتيب زي السبسيتس اللي احنا شفناها، ايه العناصر بتاعتها؟ هتقول 7 2 7 4 7 6 و8 2 8 4 8 6 هو الايه كروس بي. فكأن انت كونت دلوقتي كم نعدهم؟ 1 2 3 4 5 6، فانت كونت 6 اوردر بيرز. فيبقى عندنا الايه عبارة عن عنصرين، الكابيتال بي 3 عناصر، فبقول ان الايه كروس بي يساوي 2 ضرب 3 يساوي 6. طيب دلوقتي هو بيقول لك انت عايز تستعمل الاوردر بير ان انت عايز تجيب الايه كروس بي بدلالة بعض العناصر الموجودة فيه. على سبيل المثال if A and B two sets and A cross B تتكون من 6 عناصر. إذا هي تتكون من 6 عناصر يبقى لازم واحد في الست عنصرين والست التانية 3 عناصر، لأن زي ما اتفقنا احنا بنضرب
او التشكيلة ان انت بتضرب العناصر بتاعت الايه في العناصر بتاعت البي، فاداك منهم 3 عناصر اللي هم 2 و5 و3 و7 و4 و7. قول لي لو سمحت هات بليز فايند A كروس B والA كروس A. طب احنا دلوقتي بناخد العناصر المعطاة اللي هي 2 و5 و3 و7 و4 و7 ونكتب على كل واحد فيهم التسمية بتاعته. فالعنصر الأولاني هنسميه A1 B1 A sub 1 B sub 1 و A sub 2 B sub 2 و A sub 3 B sub 3. بما ان دول ايهات اللي هم الاكس فاليو ايهات، فلو عملنا كابيتال ايه يبقى الست بتاعتنا مكونه من ايه 1 و2 وايه 3، يعني داخل فيها 2 و3 و4 ادي لوحدها. يبقى البي مكونه من كام عنصر؟ هتبقى عنصرين اللي هم هنلاقيهم الخمسة والسبعة. منفعش 3 عناصر اللي احنا قلنا 2 في 3 وكمان باينين ان مفيش غير الخمسة والسبعة مكررة، يبقى عندك 5 و7. طب الاي كروس بي زي ما اتفقنا هيبقى 3 في 2 ب6 ادي 6 عناصر اللي هم 2 5 2 7 و3 5 3 7 و4 5 4 7 زي ما حضراتكم شايفين 1 2 3 4 5 6. طب ايه كروس ايه؟ الاي 3 عناصر والاي 3 عناصر، يبقى الاي كروس ايه هو 3 في 3. اتوقع ان احنا عندنا 9 بيرز وكل بير فيهم مختلف عن التاني. طيب تعال نشوف. يبقى 2 2 2 3 2 4 2 2 2 3 2 4. طيب 3 2 3 3 3 3 4 اهم 3 2 3 3 3 4. طيب 4 2 4 3 4 4 اهم، ونقفل الست. يبقى ده اللي هو الجزء الستة، يبقى دي 9 elements اللي موجودة معانا. ايه حكاية الان توبلز؟ هو كاتبها برضو ان توبلز. ان توبلز لما بيكون عندك فراغ من 3 كوردينتس اللي هم اكس وواي وزد، وانت عايز تبين نقطة في الفراغ يبقى لها كوردينت اكس وواي وزد، دي تقابل التانية اللي هي الاوردر بير. المرة دي هي توبلز. يعني ايه؟ طب النقطة دي النقطة اللي في الفراغ اللي هي الكوردينتس بتاعتها ايه 1 وايه 2 وايه 3 برضه هنمشي بنفس الترتيب. لما نمثلها ازاي؟ بنمشي في محور اكس، نرسم الاكس والواي والزد الاول وهنمشي بالترتيب. نمشي ايه 1 في اتجاه محور اكس، وبعدين نمشي في اتجاه الواي ايه 2، وبعدين نروح طالعين في اتجاه الزد ايه 3 عشان يبقى في الحالة دي هنسميهم 3 توبلز. ونمثلهم بفيكتور طالع من انترسكشن بتاع الاكس والواي والزد متجه الى النقطة، وبنكتب عليه كابيتال ار 3 في الفراغ. ده كل ده الجبرا، وبتتفرع الى الجبرا في الان سبيس، والرموز بتاعتها الار 3 set of all ordered n tuples of real numbers. يبقى ده قصة الان الثلاثة توبلز الاول من لغاية ما نوصل لان. الار 1 اللي هو في مثلا عندي فيكتور في اتجاه الاكس ده بيسميه R1 set of all real numbers في الاكس دايركشن في الفراغ. طب الR2 اللي هو في مستوى الاكس والواي او الواي والزد اللي هو 2 سبيس R زي بيتكتب كأنه R تربيع set of all ordered pairs. هنا بقى ordered pairs لانه مستوى بقى 2. الاولاني كان all real numbers كان 1، فكان ممكن يبقى 1 فيكتور 1 او 2 او 3 لانه في اتجاه 1. هنا 2 ordered pair ممكن يكون اي ازواج مقترنة. ممكن تقول 2 و3، ممكن تمشي 3 و4 وهكذا عدد كتير جدا، لان انت هيبقى الفيكتور بتاعك في مستوى الاكس والواي. طيب نكمل. الار 3 اللي هي set of all ordered triples of real numbers
لما تبقى بص R4 لغاية R3 تقدر ان انت تمثلها diagrammatically عن طريق ان انت ترسم X و Y و Z، لكن ممكن توصل ل R4 دي مثلا مش هتعرف ترسمها، لكن تقدر تعبر عليها وتعمل لها الاوبريشنز اللي موجودة بتاعتها. بس الاسم بتاعك بقت set of all ordered quadrables of real number. والنقطة دي في الحالة دي اللي هي A1 الكوردينتس بتاعت A1 2 3 4. طب لو عايز يعمل بقى فيكتور في السبيس اللي هو n سبيس، يبقى set of all ordered n tuples. من هنا جت كلمة n tuples اللي هي عندك بقى n بقى A1 2 A3 A4 A5 نقط لغاية n. تمام. فعلى سبيل المثال في الار 4 الكوادروبلز ده عنده اليو 2 ناقص 1 5 0، الفي 4 3 1 ناقص 1، الدبليو ناقص 6 2 0 3. عنده لغايه 10 اوبريشنز يقدر يعملهم، الاسوسييتيف والجمع والطرح والقسمه الجمع والطرح والانترسكشن زي ما هنشوف كده في الكتاب. اليو بلس بي اللي هو الكلوجر، اليو بلس في بتساوي الفي بلس يو، والاي اليو زائد الفي زائد الدبليو، واليو زائد الفاي زيرو، واليو زائد افتح قوس ناقص اليو بزيرو، والسي يو يضرب في كونستانت، والسي يو في اللي هو سي يو زائد سي في، والسي زائد الدي في اليو ديستريبيوتيف بروبرتي، والسي دي يو يساوي سي دي يو، والواحد اللي هو اليونت فيكتور او اليونتي ضرب اليو دي الايه الوحده 10 عمليات. فاحنا بس مجرد خدنا عمليه اللي هي يو زائد في زائد دبليو، عمليه جمع عادي اللي هو 2 زائد 4 ب6 ناقص 6 ب0 ناقص 1 3 2 ب4 5 زائد 1 ب6 و0 ناقص 1 3 دون 2. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.